السلام عليكم بنات، بخير؟ كلشي مزيان؟ يلا حليت la commande ديالكم، قلت نبارطاجي معكم شي بعض الحوايج. المهم اول حاجة البنات، هاد البانيني شوايه ها هي فيها 2200 تاع واط، يعني فيها les watts طالعين. هي راه بانيني شوايه. وهادو ايزور ديال لاستيك بلاصة وحده. المهم غنشارك معكم غير بالزربه هادشي اللي جا. هادو pack ديال الفوطات فيهم 6، فيهم عبار ديال 30 على 50، 100% coton، زوينين كيجيو بهاد اللوينات، وفيهم بحال الصقلي هنايا، فيهم هاد اللوينات كيجيو زوينين. هادي البنات طابيه anti-tache تاع الكوزينة، ما بغيتش نحل هادشي باش ما نديرش. هادو البنات كويسات، هادو الصراحة خديتهم من الدراري عندي، كويسات ديال البديع زوينين. خديت هذا هكا وخديت هذا هكا، خافتهم. هادي كسوه بالسروال ديالها ديال الجين. هادي ensemble حتى هي زوينة السروال. هادي البنات hachoir فيها جوج الكيسان 3 يترو، صراحة واعرة. ها هو الموتور ديالها كتجي على هذا الشكل، وفيها هادي ديال الثومه، كاين اللي كيدير فيها حتى داك الكاوكاو الا بغاو يحيدوا منه القشور. فيها جوج الكيسان، فيها كاس ديال البلاستيك وفيها كاس ديال الزاج، زوينة الصراحة. بالنسبة لل aspirateur، هذه كرافت الغنية عن التعريف، فيها 2000 واط. المهم شي حاجة زوينة، وصراحة كاع ما بقاتش. لقيت بياسه وحده، كنت باغية جوج، لقيت غير وحده، وما عرفتش واش غتعاود تدخل ولا لا. فهادي واحد البانيني اخرى، هادي بانيني ديال الاطعمات عادية ماشي شوايه، بانيني عادية حتى هي شي حاجة زوينة فايته جايباها. وهنايا باقية هادي بحال هذيك ال hachoir اللي وريتكم، خديت منها جوج. المهم هادي هي la commande اللي جبت اليوم. صراحة الصحة ماليها كلهم زوينين، بالصحة الناس اللي خداو من عندي، وتصبحوا على خير البنات.